السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. سننحدر نحو أسفلها لنكتشف الوجه الآخر للمدينة الإسماعيلية. فماذا يوجد في قعر مكناس؟ إنه سجن يبث الرعب في النفوس. لقد تفنن البشر وأبدعوا منذ القدم في صناعة آلات التعذيب وزنزانات مخيفة لم يدخروا جهدا في بنائها، وهذا مصير أبناء بلدهم عذابا وعقابا للسجناء ليصنعوا أحد السجون الأكثر رعبا تحت الأرض يدعى سجن قارة بمدينة مكناس. اتخذ المولى إسماعيل سلطان المغرب ما بين عامي 1672 و 1727 ميلادية مدينة مكناس عاصمة للمغرب خلال فترة حكمه، وفيها قام بتشييد سجن يمتد تحت باطن الأرض إلى حد غير معروف يدعى قارة. أمر السلطان بإنشائه لكي يرمي فيه الأسرى من جيوش الأعداء أو المعارضين لحكمه أو السجناء السياسيين. السجن عبارة عن قاعات ضخمة تنطلق منها ممرات معقدة ودهاليز معتمة ومنعرجات ومتاهات شتى تمر فوق الزنزانات، حيث يتم إدخال السجين من فوهة تخترق الممر وتنتهي إلى زنزانة منفردة لا باب لها ولا نافذة. حتى الآن ما زال الشكل الهندسي للسجن غامضا، فالبعض يعتقد بأن للسجن طوابق أرضية، آخرون يؤكدون أن السجن يمتد لمساحة شاسعة تتجاوز مدينة مكناس كلها. أصبح السجن حاليا من المعالم التاريخية السياحية في قصبة المولى إسماعيل، وارتبط ذكره بعدة معتقدات، حيث نسجت حوله الكثير من الإشاعات المرعبة التي أدت إلى شهرة سجن قارة، ليغدو من الأماكن المفضلة لمحبي الغموض والاستكشاف في المغرب. لذلك يكتفي أغلب الزوار باكتشاف المناطق التي تم إصلاحها وتهيئتها فقط. يعود أصل اسم قارة حسب بعض الروايات إلى أنه كان هناك حارس شهير أقرع يحرس السجن أثناء استقباله ضيوفه البائسين في عهد المولى إسماعيل، وبذلك تم تحريف لقب الأقرع لأنه كان أقرع إلى قارة، وارتبط هذا اللقب بالسجن حتى الآن. وفي رواية أخرى تقول بأن أصل التسمية تعود إلى أسير برتغالي يدعى قارة قضى بضعة سنين أسيرا هنا. الداخل إليه مفقود والخارج مولود، هذه العبارة لازمت سجن قارة طويلا وما زالت. تقول الأسطورة بأن أي شخص يدخل إلى سجن قارة ويتوغل فيه سيضيع في دهاليزه ومتاهاته حتما، خروجه من جديد سيكون بمثابة معجزة. ابتلع السجن مئات الأشخاص منذ إنشائه، هو السجن الوحيد في العالم إن لم نقل في التاريخ لا يحتوي على الأبواب، فكيف إذن يضمن السجانون عدم فرار المساجين؟ السجن عبارة عن متاهات لا تنتهي، على الأرجح سيضيع فيها السجين حتى لو نجح في تجاوز الحراس. ويقال بأن سلطان المغرب المولى إسماعيل وضع للسجن مخرجا وحيدا في مكان مجهول، ومنه يصبح الانعتاق من أحشاء سجن قارة ممكنا، ولا أحد حتى الآن اكتشف ذلك الباب. في الثمانينيات أمر الملك الحسن الثاني فريق استكشاف من إسبانيا بالتوغل داخل سجن قارة وكشف حقيقة كل ما يشاع حوله. دخل الفريق المستكشف السجن وتوغلوا في ردهاته، ثم لم يخرجوا بعد ذلك. فريق آخر من المستكشفين من فرنسا واجه نفس المصير في منتصف التسعينات، ويقال بأن السجن مسكون بالجن أو أرواح الذين ماتوا فيه موتة بشعة. لطيلة 3 قرون
ويل لمن تجرأ وتوغل في أحشاء قارة. أغلب السياح انصاع إلى هذا المعتقد ولم يتجاوز القاعات الأولى من السجن، خوفا من مصير مشؤوم بين متاهات مظلمة أو باب ومخرج مفقود أو غير موجود. في الواقع ليس كل ما يشاع حول السجن قارة حقيقة. نعم، السجن غارق تحت الأرض، إلا أنه لا يبتلع كل من دخل إليه. تم تلفيق حوادث اختفاء كثيرة، واكتشف من بعض الأشخاص أن كل ما يشاع حوله ما هو إلا للتشهير به. كل هذا لعب دورا في صالح السجن الذي داع صيته وجذب إليه السياح ومحبي الغموض. بالمقابل، ما زال البعض يصر على أن قارة ليس مجرد سجن عادي أو معلمة تاريخية، بل يتجاوز ذلك إلى خندق تحت الأرض يكسوه الغموض، ولقى فيه أشخاص كثر حتفهم. سجن مرعب هو الوحيد من نوعه في العالم هنا في وطننا العربي. موقعه تحت الأرض، مساحته الحقيقية مجهولة إلى اليوم، والأغرب لا يوجد فيه باب أو نافذة واحدة. دخوله يعني شيئا واحدا: الاختفاء إلى الأبد. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.